السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ربي تكونوا كاملين في احسن الاحوال. فيديو جديد ونهار جديد. هذا النهار هذا البنات مشيت لاسواق السلام خصيصا باش نشوف المصممه ولا الخياطة وسام، جات من كازا. دايرين معرض زوين في اسواق السلام، عندها الجلبات البنات كيحمقوا. صراحة كنت كنتسناها تجي. كانت كدير des lives كتحط فيهم الجلبات ديالها، ولكن الواقع فاش الحاجة بعينيه افضل بكثير. ما شاء الله عليها، عندها داك الشيء زوين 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 بزاف، وعندكم الاختيارات تبارك الله. يعني جميع انواع الخياطة موجودة عندها، جلبات واجدين، الفصاله تبارك الله زوينة بزاف. المهم كاع اي حاجة تبغيها السيدة موجودة عندها. المعرض البنات راه كاين الخميس والجمعة والسبت والحد. وتبارك الله عليها، المعاملة ديالها زوينة بزاف. بالنسبة للاثمنه البنات من 800 درهم للفوق، وداك الشيء زوين كما كنقول لكم. ها انتم انا صورت لكم غير مقتطفات غير باش تاخذوا فكرة، يعني خصكم تمشيو عندها وتشوفوا. ما شاء الله السلعة عندها كطير. عندها ال clients ديالها تبارك الله عليها. عندها المسلول، عندها الطرز ديال الرباطي، عندها المردوخ، عندها البرشمان، تبارك الله كل شيء موجود عندها كما قلت لكم. والاثمنه بالنسبة لانك تشري الثوب وتدفعيه تخيطيه يعني تختاري الخدمة اللي بغيتي. اكيد اكيد بالنسبة حنا هنايا الناس ديال وجده تبقى علينا الحاجة غالية. صراحة جاتني الاثمنه عندها مناسبة، الخدمة عندها زوينة. مهم انا بغيت نصور لكم عندها بالضبط باش تمشيو وتشوفوا وتستغلوا الفرصة. وهادشي اللي كاين البنات، نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وها نتوما معايا. هنا البنات بعد ما رجعت للدار كان خاصني ندير ال goûter هكا للبنيات. لقيت اسهل حاجة اللي كتعجبهم ويعني ما تشدش الوقت بزاف هو كران. بالنسبة للبنات المقادير والطريقة غادي نشاركها معكم. هنا البنات عندي 200 غرام ديال الدقيق ديال الحمص، ضروري ما نغربلوه. غادي نضيف عليه شوية ديال الملحة، جوج ديال البيضات، عندي كاس ديال الزيت غير الربع ديالو البنات، ما وصلش النص ديال الكاس الصغير، وعندي واحد الخماره حمراء واحدة، وغادي نضيف لتر ديال الماء، يوطرو ديال الماء البنات، وكنبقى نخلط شوية بشوية حتى ما يبقاوش دوك الكويرات. واخر حاجة البنات كنصفيوه في الصفايه عادي، ونبقاو هكاك مع ذلك يعني نحاولوا ما امكن نفوتوا دوك الكويرات وهذا من الصفايه. وصافي البنات كندخلوه للفران، انا كنشعل عليه من الفوق حتى كتحمر ديك الطبقة الفوقانيه، عاد وكنشعل عليه من التحت. وبالنسبة للكران كاين اللي كيبغيه قاصح، كاين اللي كيبغيه شوية هكا خفيف جاري، وكل واحد والذوق ديالو. المهم البنات انا شاركت معكم الطريقة، راه كيجي لذيذ وكيجي زوين، و surtout في هاد الوقيته هادي فاش كيبدا يبرد الحال. كنبغيو هكا مع كويس ديال اتاي وصافي، منه كما كنقولوا goûter ومنه عشاء. نتمنى الفيديو اليوم يكون عجبكم وما نكونش طولت عليكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.